الذين يذكرون الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها الله أكبر سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها وما طغاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. شيخ محمود كمال النجار صابر زندباد زندباد. صلي على الحبيب. عظمت قرآن شیخ سلیمان شہاب سے